شايف من واحد يسألك بالجامعة ويقول لك انت تقول له لا لا تسألني حبك جاء مع المن، رغم عشقك احسه جاء مع شايف من واحد يسألك بالجامعة ويقول لك انت تقول له لا لا تسألني حبك جاء مع المن، رغم عشقك احسه جاء مع المن. لا تسألني حبك جاء مع المن، رغم عشقك احسه جاء مع المن. يسألوني دخلت الجامعة المن، اشو راسب وناجح بالبنية. الشاعر علي المياحي. اليوم راح اقرا لكم شيء مختلف. شلون يعني؟ يعني شايف من تريد تنسى شيء ما ينسى؟ شايف من تقول للواحد انه انا ما اتذكرك، يقول لك ليش؟ تقول له هو انا اصلا ما ناسيك حتى اتذكرك. الشاعر علي المياحي. لذلك انساها حتى ارتاح، قلت شوية وتذكرتها وكل شي ما ظل بيه. انساها حتى ارتاح قلت شوية وتذكرتها وكل شي ما ظل بيه. اتذكرت ضحكتها التعطل عاشور، وخدودها اللي من الخجل وردية. عندها امتحان وتسهر وياي الليل، وازعل عليها وما تظل حنية، وتقول لي ما يهمنا امتحان الطلاب، المهم عندك كون اخذ 100. الشاعر علي المياحي. قلت لها والعباس ما تمتحنين، المثلك تحبني من الاصل معفيه. عندها امتحان وتسهر وياي الليل، وازعل عليها وما تظل حنيه، تقول لي علي ما يهمني امتحان الطلاب، ليش تزعل؟ المهم عندك كون اخذ 100. قلت لها والعباس ما تمتحنين، المثلك تحبني من الاصل معفيه. دزت لي صورة وايدها على القرآن، قالت لي ما عوفك وحق راعي. دزت لي صورة وايدها على القرآن، قالت لي ما عوفك وحق راعية. وتذكرتها من وقفوا يا الطلاب. تخلص وقتها قبال روحه او جاية، تباوع لي بس تقتل وياها النظرات. العطشانة حب عندها الحبيب مية. الحلوة بيها من الخجل ما تنشاف، بس انا اشوف الغير ما مرئية. حبتني اول حب لذلك حبيت. الشاعر يحب الصورة ما محكيه. المهم هسه الوحدي وكل شي نهار، وراح الحبيب وظل فقط طارية. اللي قالت لي ما عوفك وحق القرآن، عافتني مخنوق ويتيم الرية، راحت وظليت بحزن يومية. راحت وظلت نار ما مطفية، راحت وتركت بيا شايب مو شاب، والدنيا ركضة وعافته العوجية. من اتصل يطلع لي شامت ويصيح، يصيح علي علي علي. اللي كانت تحبك هسه عندها بنية. الشاعر علي المياحي. من اتصل يطلع لي الشامت ويصيح، هذا اللي يقهرك، اللي كانت تحبك هسه عندها بنيه. ما مقتنع مخطوبه، ما مقتنع مخطوبه، شي ما معقول. المفروض تتزوجني هيك النية. قالت لي انتظرك لو انحج تصير. ترجع شباب بحضنك الحجية. وهواي نحلم كنا باطفال وبيت، هواي نحلم كنا باطفال وبيت، واحلام كانت صدق مو وهمية. نتزوج وحسون بنا نسميه، او زهراء، زهراء بتنا تصير مياحية. وقررنا هم نجيب اخوهم عباس ويتعاركون قباله على العيدية. المشكلة مو كل شي تتمنى يصير، المشكلة مو كل شي تتمنى يصير. مرات حبي تنذبح تالية. كانت وياي وبيا واهس عريس، وميت صرت من راحة المولية. قالوا لي مخطوبة وركضت بلا راي، دمعت بطول وكنت ادور علي. طبيت للكلية جثة بلا روح، شايل جنازة وتضحك الكلية. بلحظتها زاعني الهوى، وكل شي اختاض، وكل دمعة توقع، كل دمعة توقع توصل الرجلية. دقوا القطعة وبيها كتبة ومبروك، انخطبت اختنا الطالبة العلوية. دقوا القطعة وبيها كتبة ومبروك، اي مبروك، انخطبت اختنا الطالبة العلوية. الطالبة العلوية. ما أدري، كأنما الشيخ سألها أتقبلين أن يكون فلانا زوجا لك؟ فأجابت عاشقة وما أقبل بواحد غريب، شيخنا ومعشوق كل ناس وهلي. أنا أحب القبل لا أطلب، يقول هيا بعد الروح أمري تدللي، شيخنا الما يقرأ دمعاتك غشيم، شيخنا الما يقرأ دمعاتك غشيم، وانا مغصوب على واحد مو الي. تريد اوافق واقبل اتزوج واقول واصرخ بصوت الفرح صار وبلي. كنت تكتب بالعقد اسم العروس، وبعد كنت تكتب بالعقد اسم العروس، وتكتب العريس مياحي او علي، وتكتب العريس مياحي او علي. عندنا ان شاء الله بالايام المقبله كثير من الكلمات والمشاعر، من ضحكة وشافوها طلاب القسم الى الجزء الثالث، الى هذه القصيده اللي اسمها الطالبه. في امان الله وحفظه، الشاعر علي المياحي. الشاعر علي المياحي.